سلام البنات، واش راكم؟ ça va؟ صحة؟ لاباس؟ الحمد لله. اليوم جيت نصور معكم تصديرتي، والبنات هكا اللي راهم باغيين يديروا موديل ولا راهم باغيين حاجة كيما هكا، ولا نوري لهم التصديره تاعي. اللي تعجبو صحة واللي ما عجباتوش معليش، غير بغيت نشاركها معكم البنات اللي راهم في وقت العرس تاعهم ولا اللي راهم يوجدوا للعرس تاعهم. مرحبا بكم في اول لبسه عندي. اول لبسه عندي هي هذه البلوزة الوهرانيه، خيطها كيما هاك، جاية كيما هكا، جاية الصدر تاعها تاع ال bateau، وهنايا فيها هادو باه يقبضوها ما يولوش يهودوا، وجاية هاك. هنايا درتها الاستيك باش تجي فيها البلاصة تاع السبته تاعها، دوك نوريها لكم. جاية هاك، جاية هكا، نوريكم نيشان. جاية هاك، ومن تحت جاية كاع معمره من تحت، جاية كيما هاك كيما راكم تشوفوا معايا، جاية هكا. هذه هي البلوزة الوهرانيه تاعي اللي درتها، درت غير بلوزة واحدة البنات. هذه هي، وهذه هي السبته تاعها اللي درتها لها، تجي هنايا درتها على حسابها كيما هاك كيما هاك، هذا جاية كيما هاك، وفيها هادو هكا اللي مرول ينعقدوا، جاية حتى لتحت هكا خيط تاعها ينعقدوا مرول، وتجي كيما البابيون، تجي كيما البابيون هكا هكا، voilà كيما البابيون.